مرحبا أصدقائي، اليوم في هاي التطبيق، هذا تطبيق رائع جدا، أنا عجبني التطبيق، تطبيق يعني حقيقي، يعني بيعطيك مصاري خلال كم ثانية بصير عندك على الباي بال. كيف وشلون؟ خليكن معنا لآخر الفيديو. مرحبا أصدقائي، هذا التطبيق هذا مثل ما شايفين وجه التطبيق، يعني بعد تسجيل دخول رح يجي عندك هالألعاب الموجودة مثل ما شايفين عندي هون. دول الألعاب، أنا منزل لي لعبة وعم بلعب بهاللعبة. هذا اللعبة هون، هذا اللعبة بدك تلعب تعبي هون، شوف مثل ما شايفين، يعني بدك 333 ألف نقطة، هذول تعبيها، هذول بعدين يتحول بعد هون من نكبس نضغط هون check out، هون ال cash out عفوا. بعد ما ضغطت cash out هون راح يبين راح يبين معك كم دقيقة باقي راح يتحول هذول مثلا نقاط. بس عندي 49 دقيقة، يعني راح يتحول هذول النقاط أنا بسويها على المصاري. مثل ما شايفين عندي هون المصاري موجود 5.24، يعني هذول أنا يعني كم دقيقة لعبت بالألعاب، وبعد ساعتين راح يتحول هذول على المصاري. طبعا هون نضغط اللعبة، هاي نلعب اللعبة، نعبي هذول نقاط. هلا لعبة هيك تجي هاي اللعبة، طبعا هدول الاشعار اللي بيجي انه انا ربحت نقاط، هدول الاشعار عم بيجي عم بربح نقاط. طبعا كمان في المسات، هدول انت مشان المسات مشان انت تبدل السهام. بدك تدير بالك ما تضرب بشي سهم، اذا ضربت بيه تخسر. هلا خلينا نروح نشوف شو صار عندنا نقاط هون. شوف صار عندي 102 و200، يعني 102، أنا بدي 333، يعني باقي لي شوي لأصل على 300، يعني يلا 102، يعني باقي لي شوي تقريبا، مو نص، أقل من نص. عندي 102,200، عندي بدي 333 ألف بدي. طبعا هدول بعد ساعتين، حتى لو يكون عندك هدول 102 و200، هدول كمان رح يتحول المصاري إذا خلصت الوقت. هذا الوقت مثل ما شايفين عندي بقيت 40 دقيقة، بعد 40 دقيقة رح يتحول هدول على المصاري. طبعا هلا انتم بتقولوا كيف رح نسحب على الباي بال؟ رح اعطيكم اثبات الباي بال، يعني اثبات بروح عندي على الباي بال. هلا بنضغط هون cash out، عندي هون 5، راح اخذ هدول 5 عن طريق الباي بال. عندي الباي بال هون موجودة، عندي موجود سلفا، لازم يكون address ك واسمك وكل شيء موجودة فيه، يعني تحط ال address وليش اسمه كل شيء موجود، واسمك النظامي يكون 100% مثل ما مكتوب بالهوية، وعندك الباي بال كمان ايميل لازم يكون مزبوط. نضغط عليها بعد ما تأكدنا على كل هدول الموجودات، نضغط عليه okay. هون انا سحبتهم هدول، هلا اروح شوفها هون. هلا هدول طبعا هدول انا قبل ساحبينهم، عندي هذا الجديد هذا اللي ساحب 5.24، 5.24 هدول انا سحبتهم. راح اروح اشيك الباي بال لانه باللي هون انت صار 5.24، هاي اللعبة هون موجود 5.24 ربحت، وهون كمان صار عندي 5.24، شوف 5.24 ربحت. طبعا أنا بعطيكم إثبات السحب، إثبات 100%، خلال ثانية وصلت عندي على الباي بال. يعني هاي التطبيق أحسن تطبيق شفت. هلا أروح أشوف ال check out، عندي ما في، عندي ما في، شوف الصفر عندي. هسه أنا سحبتهم هدول صار عندي صفر، أنا سحبتهم كلهم صار صفر عندي. بعد 37 دقيقة راح يتحول هدول على المصاري. طبعا راح ألعب بعد كمان شوي مشان ما أخسر هدول النقاط اللي عندي، مشان أربح لي شي دولار أو 2 دولار. هي التطبيق. عن جد رائع جدا، احسن تطبيق موجود لحد الان شفته، يعني تطبيق باثبات السحب مثل ما ورجيت لكم بال PayPal. هاي تطبيق يعني لا تكتبوا لي بالتعليق كذابي، هذا تطبيق صادق مليون بمليون. تلعب لك كم دقيقة باللعبة، بعد ساعتين كل ساعتين راح يتحول هذول على الدولار او حسب منطقة انت موجودة عملتك، او دولار او يورو او مثلا بالعملات العربية، يمكن موجودة كمان بالدول العربية كمان. هذا تطبيق يمكن يشتغل بدول عربية، انتم جربوها، احتمال يشتغل بدول عربية كمان. وهيك شباب وصلنا لنهاية الفيديو، لا تنسونا لايك واشتراك بالقناة وزر تفعيل الجرس مشان كل جديد تشوفوها، وإن شاء الله بنجيبكم تطبيقات جديدة بحلقات القادمة. والسلام عليكم.